الافريقية لكرة القدم جاءت اذا مع نهضة بركان وخلت فريق اتحاد العاصمة يخسر 3-0. تعليق غازي. الغباء السياسي مصيبة في العالم، انه القميص هذايا راهو قميص معتمد من الكاف. هزوه للكاف وخذوا عليه تاشيرة باش يلعبوا به. شكون منع القميص؟ ما منعتوش الجامعة الجزائرية كره قدم، وما منعوش الاتحاد العاصمه، منعته السلطات الجمركيه والامنية الجزائرية. الحكومه. وبالتالي تدخل سياسي في مقابله كره قدم. اكره حاجة تكرهها الفيفا والكاف. والفيفا والكاف بالنسبة لهم، الكاف اللي تحت مظلة الفيفا، بالنسبة لهم هذا موضوع مش تابو، الغاد من تابو. وبالتالي الجزائر بغباء سياسي حصلت في المحظور. ويحمدوا ربي اللي وقفوا عند هذا الحد. يمكن تتطور الامور، يمكن يقع معاقبة الاتحاد الجزائري كره القدم بعقوبات اكبر من ذلك. pour le moment لا، مازال يعني معينة يحمد ربي. مباراة العوده. يحمد اما ربي. مباراة العودة باش تبدا من نتيجة 3-0 لا. لصالح نهضة بركان. يعني بقطع النظر مش عن النتيجة تنفي. الرياضيه، ثم نتائج اخرى يمكن تقع معاقبة اتحاد العاصمة او معاقبة الاتحاد الجزائري كره القدم بمقابلات بدون حضور جمهور وما الى ذلك. وبالتالي اليوم راهو لابد ان نحترم القوانين اللي نلعبوا بها بالكرة القدم. هاو هذا راهو الاولاد في أمر مهم. ال digital اللي يتفرجوا فينا على اليوتيوب وعلى الفيسبوك، هاو وراكم المريول بتاع نهضة بركان. لقجع رئيس الجامعة المغربية قوي في الكاف، لكن المرة على هذه على فكرة حتى على فكرة القانون معاه. مراد، لحظه. الفريق الجزائري لكرة اليد لأقل من 17 سنة مشى باش يلعب في المغرب بطولة افريقيا، ما حبش، انسحب لانه فريق المغربي يلعب بنفس المريول في نفس الخريطة. خرجنيش منها تو هالحكايه. لا، والله خرجنا العظيم. من الكاف والفيفا الزوز يعملوا في السياسة وعلى والجزائر كذلك. لا، والحكومة لا، الجزائرية لا، كذلك. لا، هي نقطة خلافية، الصحراء الغربية نقطة خلافية ما بين الجزائر والمغرب. كيما الفيفا عملت روسيا على اوكرانيا، خرجتها من عديد، ولا الالعاب الاولمبية خرجوها من اللجنة الاولمبيه. من اللجنة الاولمبيه. نفس العملية لهنا، موقف لانه رئيس جامعه المغرب عنده التاثير في الكاف، ظلموا لهنا الجزائر. ولهنا هي تحب تعمل السياسه، الكاف هي تحب تعمل السياسة والناس ما تعطيش راي، لانك انت مش من حقك باش تحدد الصحراء الغربية تبع شكون، تبع المغرب ولا تبع الجزائر. انت كي ت confirmer على مريول شي معناتها، لان هذه نقطة خلافيه، نقطة خلافية سياسيه. من المفروض في كرة القدم نبعدوا عليه نقطة تفرق الشعوب والدول بين بعضها، مش نمشيو نحن كاتحاد افريقي نمشيو مع المغرب ضد الجزائر، اللي هو مش معقول. فما شكون ينجم يقول لك لانه الاتحاد الجزائري والحكومة الجزائرية كي دخلت في الحكاية هذه كانت تتصور انه المغاربة باش ينحيوا الخريطة من مريولهم. تعطي من المفروض الكاف ما تعطيش تأشيرة المريول. هذيك مسؤول. لانه لهنا سياسه، نفس العملية لهنا بين بالكاشف اللي الكيل بمكيالين، الكيل بمكيالين في القضية الفلسطينيه، الكيل بمكيالين في حرب روسيا واوكرانيا وتم معاقبة رئيس الكاف؟ روسيا شكون رئيس من الكاف؟ كذا، الكيل رئيس بمكيالين في علاقة بالمغرب والجزائر. جنوب افريقيا، جنوب افريقيا هي الدولة الوحيدة اللي مشات قدمت قضية بالكيان الصهيوني. ما نجمش نقولوا، ما نخلطوش الامور. راهي جنوب افريقيا. ايش دخل جنوب افريقيا؟ مش فاهم. لا، ما هو الكاف يترأسها جنوب افريقيا. جنوب أفريقيا. يعني ولا والجزائر هي الدولة الوحيدة اللي طرحت إيه، ما فلسطين باش تكون العملية عضو الرياضية، يعني في العملية مجلس الرياضية الأمن. مش علاقة لا بالسياسة. لا ينوب عملية عليكم. رياضية. ما ندخلوش هذا في جنوب عملية افريقيا. رياضية. معناتها ينجم لانه هو رئيس الكاف من جنوب افريقيا، معناتها جنوب افريقيا الكل باهينه، وهذا كلام لانه من سياسة جنوب الدولة في افريقيا. الأخير. هاو فما ناس في تونس يحبوا فرنسا اكثر من تونس وهما توانسه، ايش نعملوا؟ راهو الباهي والخايب في اي دوله. فما ناس حتى يحبوا الجزائر اكثر من تونس. يلا نقعدوا مع بعضنا حتى لل10 على IFM في ال matinale نتاعنا.